يسعد لي اوقاتكم حبايب قلبي، وان شاء الله يا رب الجميع يكون بالف الف خير. حبيباتي اليوم حابة احضر لهم بطاطا على بصل، بنقلها نحن بطاطا محوسة على بصل، كتير أكلة طيبة وأكيد طيب حتى اللبن. بدي بلش أقشر بالبطاطا وجهزها، وبرجع بقشر البصل. من بعد ما قشرت البطاطا وجهزتها وغسلتها، هلا بدي اقطعها مكعبات صغيرة، انتو حسب على ذوقكم، تكبرون شوي تصغرون على ذوقكم. وهون كمان جهزت البصل بدي اقطعهم، اكيد ما فيني اقطعهم فرمهم على ايدي. جهزت بدي اقطعهم وحمي الزيت ونبلش نقلي بالبصلة. من بعد ما حمي الزيت ضفت البصلة، البصل ما نعمتها كمان، تركتها مكعبات كبيرة. أكيد ضفت زيت نباتي وزيت زيتون. من بعد ما حمن دغري ضفت البصل. هلا كل شوي بيجي بقلب فيهم، بكون أنا جهزت البطاطا. قطعت البطاطا وغسلتها وجهزتها، بدنا نطلع البصل. غير البصل بعد بده شوي، ومنضيف البطاطا. هلا بتركهم شوي صغيرة. من بعد ما ضفت البطاطا أكيد خليت البصل تشقر. ضفت معلقة كبيرة كمون مش مليانة جبل ممسوحة، وضفت معلقة كبيرة كمان نفس الشي ملح، الملح حسب الرغبة. هلا بدي أقلب فيهم وغطيهم اتركهم ليستووا على نار. بس تستوي حبة البطاطا بطفي تحت. من بعد ما قلبتهم هلا بدي غطيهم وبتركهم لحتى يستووا. بدي طلع البطاطا، بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بدي اقلبهم وشوف اذا استووا. عبيت شوي لابني عم بذوقهم وبيقول لي اذا استووا بطفي تحت. ريحة الكمون بتشهي، عن جد أكلة كتير سهلة وطيبة وصحية. من بعد ما ضاقهم ابني عن جد أكلة كتير كتير طيبين. هلا بدي طفي تحتهم. حبيباتي بالنسبة للفيديوهات أنا لأني بالضيعة ما عم فيني أنزل كتير فيديوهات، كرمال هيك إنه عم طول لحتى ننزل. وهيدي كانت أكلتنا لليوم، صدقوني طريقة كتير سهلة وطيبة وصحية بنفس الوقت، وطيب حده اللبن كمان البندورة والمقطة والخيار. بتمنى إنه يعجبكم الفيديو، ما تنسوني بال like وال share و subscribe.